عارف ايش اصعب اشي بالرحيل يا ابو عمار؟ تقدر تطب كل اغراضنا بشنطة الا ذكرياتنا. اوه عادي يعني، هذا قدرنا. مسكين ابننا قدره كمان. مشان ولد فلسطيني اكيد هذا قدره. وين بدنا نروح؟ مش عارف. بنروح عمان وبعدين انت بتقرر نروح الشام، بيروت، القاهرة، اي مكان. سامحيني سامحيني سامحيني. هيك صار فينا، هيك صار فينا، هيك صار فينا، هيك صار فينا. عمار نايم نايم نايم.